طبعا عارف. عنده بيجي علم لبناني. مين هو العلم اللبناني؟ حاطط علم لبناني محمد؟ سهيل منتصر ايش حاط علم ايش محمد؟ لبنان؟ محمد. الحساب اللي فلسطين علم لبنان ايش؟ على فلسطين يا تعمري. فلسطين فلسطين. يلا عن تركيا اطلع من ال game يلا عن MGR. انا بدي يتسكر بلا لا هي قبل سكروا يا نيت ما تقلقش. لا الشب فوز Team الشب. victory. هاي ثالث room يغلب فيها. رابع room. في مالكو سكت ولا ال ping عندي علق ولا الو؟ لا لا ساكت، انا ساكت، بضيف في واحد مش رابط هذا. انت تقول ايش؟ تعمري هاي ال ID عندك في التعليق، هاي حطه منتصر. اخضر واضح والله مش شايفه واضح. غير لا لون. واضح الاخضر مالك. استنى احط زغرو، زغرو احطه على على اللعبة. معقول مش واضح؟ Team match. Let's go. ايوه هون كويس. ما بدناش نخرب الدنيا. نخرب الزمن. بتحبني يا شلبي؟ كيف شباب هيك ال ID كويس؟ ها تبعون تيك توك يعني 5 6 0 7 5 2 0 1. واحد تك F 1. احط احمر، شو احط واحد؟ تك F 1. تك 1 على ال keyboard. ليش؟ عشان يروح زرار المحاكي. في نقطتين سود بس. تك F 1. سيرش ايش تخافش. اي زرار وراك؟ فيش زرار على المحاكي. انا حط هذا بس بتاخر عندك. بس تك F 1. شايف الارقام هدول السود اللي على الشاشة؟ صف واحد فوق، اكتب صف واحد بس. خلاص عشان ال ID فيش عند الخمسة باش يعترضوه. وين ال F 1؟ حطيت F 1. F عليك المجرس. ايوه صحيح صحيح، اللي تعمل صحيح. صح صح، ما المجر. ايوه مجر، ايوه MGR. ايوه هي تدخلني بعد ال room. اصبر يا نيتو. يلا فينا نروح، فينا نروح، ثالث ثلاث كلات روح قدها انت. هاي ابن فلسطين قول على السمع. هيني بعد ابو يوسف. حاضر ابو يوسف، عيني لك. شباب اللي مش عاملنا متابعة يتابعنا كل يوم رومات ان شاء الله. فتحت room اسبوعية تو، فتحت room اسبوعية من محمد حسام محمد. والله يا نخبة. لا لا اقول لك اسبوع ذاته. ولا بتعرف كم بطاقة اسبوعية عنده؟ ست سبع بطاقات، فتحت واحدة ضل ستة لقيتها. من وين بيجيب الرومات هذا؟ ايه؟ هاي انا معي زي زيه. لا كنتوا بتلعبوا رومات مرة؟ لا بنلعب رومات. انت بتعرف قبل تقريبا سنة، بتعرف قديش كان معي رومات؟ معي كنه كان 20 واحد اسبوعي، نزلت افتح فيهن ورا بعض خلصتهن. بقيت احوشهن. ولك بقيت فينو مبيك اول عليه. Team ولا victory. فينو مرة. مبيك عليه قبل ما يطلع. معقول مفعل؟ بيك على اللاعب قبل ما يطلع. إيه، مالهاش دخل، مش دائما بكون مفعل. استنى اشوف. ايش يا دارك؟ وك ببيك علي قبل ما انا اطلع. شوف ايه احا، شفت كيف كان يبيك علي قبل ما اطلع ولا ايش؟ في نوم مفعل؟ هاي في نوم؟ السلام عليكم. سلام. ايه. كيف حالك؟ لا والله. بشوفك الحمد بيكت لله. عليه لا اخر kill. والله، لا اخر والله. kill. اسمع يا دارك، دارك اسمع، انا بتابع لعبك. فهمت انا كيف؟ ضربت بري فاير توقعت. لا لا طلع، هو كان فوق شو اسمه، فوق الكشك هذه اللي عند المقر تبعه. انت بيكت عليه قبل ما يطلع. على الفيس مبين، لو بدك ترجع على الفيس ال room. تعال نيترو، نيترو انا تعال. توقعت مكانه، ضيعت لا، عليه اسمع، خمسة يعني، صدفة والله. ما لحقش يطلع، ما توقعت لحقش، بقول لك. بتتخوت. تعال نيترو. يلا نلعبك مع اسمع واحد يا حيشوف والله كيف الوضع. GG، بس لا والله مش فايز والله. تقول متغير لعبه من امبارح لليوم. طب هلا ممكن مين يعني مين بده يفعل. يتأهل هلا؟ في نوم مش هيدا فاهم. دخلت مع شاب صاحبي، هاي يعرف، لو مفعل حيعرف. روح اطلع، يلا روح يا دارك، يلا GG يا دارك. نعم. تمام. شوف لي يا نيترو. ها امبارح كان في واحد مفعل عندنا مصري، مسك المستودع له 7 رومات، في الاخير اكتشفناه لانه متغير فيهم لعبه. امبارح مش هاللعب يا زلمه، بيختلف 100 درجه. امبارح كلين جابوا طلع اقصاء. يلا روح بسم الله. هاي نيترو هذا ابو الاحتراف. حكيتها قبل. شوف نيترو، نيترو لعيب هذا الشاب، لاعب مستودع هذا النيترو. بيلعب شارك بلاك، تعرف شارك بلاك؟ هذا اسمع، ممنوع الجوال يدخل بطولات، من عمر بطولات الشارك بلاك. Team match. Let's go. بس مش عارف كيف لعبوا لفترة ما لعبش معي. منتصر عارف جوال الشارك بلاك؟ هو جوال شارك بلاك منعوه بالبطولات. بعرف بعرف. بطولات المستودع. هذا نيترو بيلعب يا ولد، والله مفعل الشاب. نيترو حيطلع من دينه نيترو. يا عم بيجي على مكانه ما يطلع. استنى استنى طبعا. يا ولد روح. حبيبي هيثم، الله يسعد قلبك يا هيثم. لا بدون شدات، بدون شدات. حبيبي هيثم، شكرا على وردات يا هيثم، حبيبي غالي، مشكور يا الغالي. الله يسعد قلبك ويرزقك يا رب رزق الحلال. هاي قبل شوف، هاي قبل شوي بتتابع فيها انا قاعد. حبيبي حبيبي هيثم، الله يسعد قلبك هيثم ويرزقك يا رب رزق الحلال. مشكور على الوردات يا وردي. يا وردي سلخوا ال head، كيف شفت كيف نترك سلخوا ال head؟ طيروا الفوز. اقوى لاعب بريد. حبيبي حبيبي يا هيثم، الله يسعد قلبك يا هيثم، يا زينة قلبي يا هيثم، الله يرزقك يا رب. مشكور مشكور يا الغالي، شكرا يا وردي. يا ولد يا نيترو، يلا نيترو، نيترو اقصائك اقصائك يا نيترو. نيترو لعيب، لاعب مستودع نيترو، بس مش عارف اللي هو من زمان بيلعب معي، مش عارف وضعه، مش عارف وضعه هالقد، بس متحمس بقول هذا سيطر. فيش مستوى بقول لي عندك. اذا فينا نطلعه يا ولد روح. سريع في الحركة، طلع تلعب جيرسكوب. هو انا حمي ولا تيجي دوري انا. انت لعبت يا خليل ايه؟ لا انا حسبت قعدت رح طلب من خليل جيت. طيب بس يجي طلبك، يجي دور بدخل تقريبا انت وسهيل. سهيل هدفنا وضيف. بعد صير اول وهي حال. سهيل؟ لا ضفته سهيل. عامل لحاله لعيب، طلع اقصى بسرعة اسرع، اسمع اسرع واحد غلب سهيل. يلعن ايش النيترو بتشرد يا نيترو؟ احا زي بتخلي فيك يا فوق ما هو هذاك. اقوى لاعب مستودع بدنا يا شباب، بدنا نكون عشيرة. اقوى لاعب مستودع عريض. يا ولد يا ولد فينا بروح. نيترو ايش يا نيترو؟ يا ربي ارحمنا برحمتك. والله مثلج انا، اقسم بالله مثلج، تعرف؟ مش طبيعي السقعة، يا رب تشتي. ولا بكره بدنا شو اسمه؟ انا بدي تشتي، بدي تشتي والله. سهيل بكره نلعب GTA V بكره على ال live. بكره اول شيء بدنا نعلم عليهم ببجي، بعدين من GTA V. انا ما هو إذا صدقت بدي ارجع ping كويس. والله اذا فتحنا، جيت اختبارات. والله فتحنا GTA V والله ما تسكر. اذا فتحنا رومات مش حتسكر. يا ولد يا ولد يا نيترو، روح يا نيترو. والله لو فيها هكر بعرض. لشير نيترو، روح يا نيترو. الله روح على دعي لك. الكعب، اسمع روح على الكعب محمد فتاح. لا الشب بدي ظلمنا احط مش GTA هكر. V كمان على اللابتوب عندي، وبعديها بنعرف GTA V، نخش server انا وياك. شايف نيترو جننوا. روح لا مش هكر، الاستوديو. مش هكر، لا، حرام ظلمنا. حبيبي هيسوم شكرا على الوردات يا هيثم، الله يسعد قلبك. احلى ورد يا غالي. يا أحلى ورد نزلنا بلاي. ضده هذا. لا لا شو خلص. اسمه هو هذا المسيطر؟ نيترو محترف نيترو. ايش؟ ايش انت ما قدرتش الاقل منه؟ طب لا، نزلنا نيترو. ضده، بس انت بلا الاقل منه. نيترو هذا مش لعبه، دير لا. بالك، بيلعب لعب مع هكر يعني، فهمت كيف؟ يعني بيروح بلف يمين شمال، بيلعب بوكسات. طب ماشي، انا فرجيته فرجيه فيه. روح سامحني يا فينو، مش هكر، مش هكر. يا ولد طلعوا اقصى. Red team انا victory. هلقيت اياد. ها يلا بعد هذا اللي بدك بعد تلعب هذا هيثم؟ هذا. هيثم بعت لي 130 وردة مع شو اسمه الأولوية للي ببعت ورد يا شباب. كفن، يلا يا كفن، يلا بعد كفن انت يا سهيل. بس اقسم بالله زين غلبت، بديش اقول. دخلني spectate. لا يا أبا. رب بعرضه لو النت يزبط ما انا اغلب لو الدنيا، بديش هاي اقول لك. دخلتك spectate. بكره لما اجي عندك بتحداك حسب انا اغلب. طيب يلا نشوف بكره. اسمع انا خايف اول واحد يخش دخل لك اول حوت. هيك طلعت انا ولا بكمل؟ لا طلعت هيك انت. هذا لاعب مستودع هذا الشاب، عشان هيك دخلته معك. بعرف انزل تحت يا سهيل. طب وين هاي انا؟ فينوم بديش سيطر فينوم. بفكروك بدك تلعب، انزل تحت، بفكروك بدك تلعب. سيطر فينوم. انا دخل في ال room. نيترو سيطر. حلو. سيطر بيلعب بجوال حلو. فينوم كم room فاز فينوم. ولك استنى كنت بدي افوت تحت. خلص مش مشكلة، خليك فوق. بس كويس انا فينوم. بضل لا لا قاعد في المقر. لعيب يا نيترو، لعيب. هات اللعيب عقبال. هذا كفن، لبس كفن امبارح. غلط. سيطر. امبارح كان بعد. لا كفن سيطر رومين بس، سيطر رومين ورونالدو طلعوا اقصاء. رونالدو عارفه كلنا عبسي، كلنا عبسي طلعوا اقصاء. والله يا عبسي صار عندك كلان يا عبسي سبب بعرات. كفو كفو، بس والله مش هكر. لا لا والله مش هكر، لانه الشاب لعب معك كانك هكر، فهمت كيف؟ عشان يكشفك، بس ما شو اسمه كان يلعب بوكسات. طلب شو ببيك كيف طلع ببيك شوفوش فاكر يبيك لقيته طلع. شاهد ال live. تراك دي باقي اخوي بينجو حلو يا اخوي. لا جوال انا لو العب جوال بينجو حلو. يا راجل. عرض سميح، انا لما بليك يا راجل بعلق عند البيك بضل واقف. إيه شو اسمه بدك إيه، انت عشانك محاكي بدك keyboard حلو، ما ينفعش keyboard اللابتوب تلعب عليه، حتحرق ابوه ما ال keyboard. ملهاش. جيب keyboard خارجي. اخوي النت. هات keyboard خارجي سلس، فهمت؟ هذا لعبة اختلف امبارح يا زلمه، استغربت، انا استغربت امبارح كلين جبت انت، عشان هيك استغربت والله. لا عاد سامحني يا غير ما بس الواحد لازم يتاكد، لانه حرام تظلم الشباب، يعني بيلعبوا رومات الشباب سيطره، فهمت؟ انك تيجي تسيطر وانت مفعل امبارح، لانه كان في واحد، عشان هيك تعلمنا، فهمت كيف؟ هاتوا room وانا هاب نور هذا فخم خسر مش فخم، لا شو اسمه رونالدو، رونالدو والله وحشة كفن كفن بيلعب يا لعيب، لعيب، بس امبارح لا خسر امبارح، مش عارف انه شاحنه كان مخلص. علم نيترو علم، بدي العب معه بس يا هاب يا منوب. يزن يزن لايكاتك يا يزان، share share ال live وروح لي على الفيس share على رابط الفيس هاي في ال bio. الازرق الازرق. فخم كفن دماغ بيلعب scrim ات، لعبوا مبين scrim ات. ان شاء الله المرة الجاية بسيطر، بس انا كنت مسيطر. ان شاء الله ان شاء الله. صدق بشوف وقته. فينوم احذفني احذفني وضيفني عاود، بدخلك كمان مرة عادي. لوجو اب. هلا والله، هلا بالغوالي. شباب الشيرات، شباب الفيس، لايكاتكم وشيراتكم. اكثر ناس تعمل مشاركات حدخلها room، اكثر ناس حتى لو في الاخر اسمه حدخله في الاوائل. يلا شباب شيروا. يلا تعمروا على الطلبات، على الطلبات كي تعمري. وحشة فخم، روح روح فخم. ايش هذا بتعمل سهيل؟ ايش بتنطط؟ باربي بعمل، قاعد بنطط. باربي؟ ما انت بتضيع الصوت عند نيترو، بتدمره، بتشتت الصوت عنده. اياد مين الاول عندك؟ لا لا بعيد عنه سنة يا راجل، هو بده يسمعني. سلامة على الطلبات والله سلامة. نيترو قاعد بنط وبطلق بوكسات، بقول له راحت التحديث هذه. لا لا ضايل في بيطلع المستودع، صوت. ضايل ضايل في المستودع. اما لي يا اخوي رنجر. هيني هيني. لا ضايل ضايل والله، ضايل في المستودع بقول لك. والله ضايل وين؟ بس في الرنجر راحت، رنجر تحديثات اخترع. اقوى لا بريد مستودع شباب، رومات سيطرة يا شباب، السيطرة من 10 كلات. يزان ضيفنا على ال ID اللي عندك على الشاشة عشان ادخلك room، بس يجي دورك. امسك دور، يلا روح يا يزن، روح لي على الفيس share. جماعة التيك توك عندكم ال bio رابط الازرق الفيس، اعملوا له متابعة عليه. هلقيت بفوت في ال room هلقيتها كيف بيع بعرف ايش. روح يا كفن روح، الاثنين حيتان هذول، الاثنين حيتان روح. وحش وحش كفن روح. لا دمك low، دمك low، دمك low، قلت لك لو جيب لاعب من كلاني راح يمسك الحلبة من اولها لاخرها. هات وينه؟ امبارح جانا تحدي يا منتصر، اول امبارح واحد مفعل هاكر قال لي مفعل طيران، مفعل هدات، مفعل من ورا الحيطه بضرب، كان شال يحيى كفر من ورا الحيطه. قال لي اذا غلبتني الك 5000 شده وثلاث طيارات، طياره ب 1000 شده. قلت له تعال، كلمت يحيى على الديسكورد، كلمت يحيى قلت له يحيى في واحد اثنين ثلاثه، بقول لي هاته بس العب في السلاح اللي بدي اياه انا. قلت له بقول لي اي سلاح يلعب، ايش بده؟ قال لي يحيى يلعب في سلاحين، في الجروزا وفي ال SKS. بدي اشوف اجرب، قلت له ماشي. اتفقوا معه ووافق الزلمه. فهمت؟ دخل، تعرف شو ما في يحيى؟ شلوحه 18، خلص 18 5. الهكر جاب 5 كيلات بس. يحيى كفو. لا يحيى وحش، يحيى وحش ابو الهكرات يحيى هي. يحيى زر هذا الماك راح يبلع بين لقدام تشوف. ايوه. لا المحاكمة يا ريت بيلعب زي هذاك اياد بينجو 13 وبيلعب ايباد. مين هو بيلعب؟ لا شارك بلاك بيلعب هذا، شارك بلاك. جوال انسى خرافي. يحيى بيلعب محاكي صح؟ محاكي يحيى بيلعب. Red team victory. محاكي. طوبز ولاك؟ الله خلص انا مستسلم. ايش بقى ليش طلع؟ لانه قال له انا مستسلم. ايش في يا ديترو؟ ايادو. حبيبي والله ما بعرف الشب، بس جيب لي اياه بربك، جيب لي. ارحم الشباب يا نيترو. جيبه اياد. ايش يا كفن، مالك يا كفن؟ لك كفن كفن. بس احكي لك شيء، احكي لك شيء، انا ماني لاعب noob. لك انا ماني لاعب يا اخي، بس افهم علي يا اخي، افهم. انا ماني noob لحتى تpush لي open. انت لاعب العب راحتك يا اخي، انت بقوتك يا اخي جيب ال room، مو ضروري تpush لي open. والله لا لا خلاص خليك، لا خليك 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 انت مش من انا داخل اتسلى اقسم بالله. كفان حبيبي صلى على النبي. شفت لعبك حلو قوي، بدي العب معاك سحب معلم، انت لاعبك قوي ما بدي ابوش. كفان كفان صلوا على النبي شباب. نيترو انت اليوم لاعب قوي، انا بدي العب معاك open. يا نيترو اهدى. كفان هذا لاعب مستودع، هذا نيترو لاعب مستودع، فهمت كيف؟ بس مش هيك الكفرات يا نيترو، ارحم حالك. على راسي يا زلمه، انا مسكت cover يا اياد اياد اياد، بس احكي لك شيء، احكي لك شيء. الشاب انا لعبت معه يا اخي كفن، بس احكي لك سالفه له. قلنا المستودع هو مو ذكاء، المستودع مو لعب ذكاء معلم. يا اخي مو لازم انت داخل تلعب، فوت خذ ال room، خذ ال room بجدارتك يا اخي. انا اسمع اسمع بسمع، انا مو لاعب كفرات، بس اللاعب اسمع اسمع، اللاعب القوي انا بس يوم يكون خصمي قوي ما اطلع له open، بدي العب معاه سحب. هذا يكون والله العظيم اذا خصمي قوي ما بعطيه ال room كلياته. كفن حوت كفن لعبه عادي، لا والله بpush له open. كفن حوت كفن في المستودع. حوت، انا بعترف به الشاب لاعب لون يعني لو ما لعب معاه سحب انا ما بقدر اجيب هيك نتيجه. كفان العب لعبك وعيد ال room. بدنا اياك تسيطر كفن. لا لا اسمع خلص، طبز طبز لنيترو يا كفن. اسمع احكي لك شيء، احكي لك شيء. لك اسمع ولو اياد، بس بدي احكي له شيء للشاب انه المستودع معلم، المستودع خبرة. انا والله مو اللعب. أيوة اسمع اسمع اسمع، هو خبره. انا ماسك حلبة، انا قلت العب الحلبة هذه، ما ودي العب كفرات، بدي العب بس معك. هلا قبل شوي الشاب، قبل شوي الشاب ليش انا ما لعبت معاه هيك؟ اياد اللاعب القوي بدك تلعب معاه سحب، ما بدك تطلع له open اخي. يلعب 90 frame، انا 60 frame يا زلمه. انتوا الاثنين اساطير والله ما شاء الله عليكم، يعني فهمت كيف؟ بس ما استغربت لما طلع. لا معلم انا 60 frame هو 90 frame، ما اسمع العبوا كفرات بس مش كفرات full يا نيترو، فهمت كيف؟ عادي انا ما بلعب كفرات اياد اياد. لا عن نيترو بحكي، اقسم بالله يدمجني قبل ما اشوفه. لا بيلعب لعيب شاب لعيب قبل ما اشوفه يا اخي. يا زلمه بشوف كل الناس هكر الا هو كفن هذا. هيك انا لعبت معه سحب، كل يوم بيلعب معي. كيف انت بدك تسيطر يا عمري؟ اسمع خلينا اصحاب، ترى اللعبة عادية داخلين نتسلى يا عمري. والله لا بعدين خليك مسيطر. انا ايش اصبر، انا والله لو اخذ cover والله هلا بحلفك كفن كفن محمد، بحلفك بالله انت ملاعب 90 frame. سهيل لا لا بلعب 60 frame والله. سهيل شو جوالك؟ ايش الدعوة يا زلمة؟ بلعب ايباد. ليش؟ انا لاعب جوال 60 frame، اقل من 60 frame. اكون صاحبي يا زلمة الا صاحبي. حبيبي محمد تضيف تقولها مش في محمد فتح الحساب. يلا اطلع شباب عيد ال room، يلا شباب شباب حلو عيد ال room، يلا روح والله تلعبوا بالحب يا شباب. شباب اي واحد يسيطر بالحب، فهمت كيف؟ بتضلها لعبه، فهمت كيف؟ اسوي دروم اقول له يلا روح تلعب معي، يلا ضيف ال ID يا غالي، يلا روح. لا كفن لعيب ونيترو لعيب، فهمت كيف؟ بس نيترو عشان كفرات، كفن انجلط من كفراته. نسوي دراما يلا. سهيل قول له نعم ما تضيفنيش، مش محمد أنا. يلا هنجيبه. هي عندك؟ هلا انت تلعب بحساب صح؟ بحساب محمد هذا مش حسابي. خرب العلي خرب. لا أعوذ بالله. من أمنك لا تخونه. بقول لك المثل لو تأمن، من أمنك لا تخونه ولو كنت خاين. يا منتصر الكلام لك. صور يا بلال. هلك امي يا زلمه بقول لك صور يا بلال. شباب السهرة ان شاء الله ل 6 الصبح ان شاء الله، سهرة اسطورية. يلا ريان، يلا قربت قربت. خليت لك الموضوع اياد. تمام بس ما كنت يا ولد كيف يعني؟ ايش اسمه؟ قلت لها؟ إيه، مالك؟ على السريع. انت موجود. شغل انا مش عارف شو النظام اليوم، واحد بيحب واحدة بتلاقي اصحابه كلهم ضايفينها. اه منتصر؟ لا يا اخوي. انا غير، انا غير. لا ما حدش ضايفها من اصحابي. وحشة كمان، وحشة. ما ردتش عليك لان حظر. وحشة كفت لك لك المستودع كفى، روح. القلب داعي لك. اسطورة اسطورة كفن هذا، ما شاء الله عليك. ريال لعبته. شو؟ ريال. ولا شفتش الهكر امبارح كيف كان يهيل يا لطيفة تهيله بسرعة الخط يسكر مش طبيعي. يلا شباب والله كلكم راح تلعبوا يا شباب، بس على الدور على الدور بدنا نستمتع بالرومات. يا ولدي كفو روح، انت كفو يا كفو، انت كفو روح. اثنين ثاني. صور بلال، صور صور يا بلال. الشاورما الضاني جاب 10 خرفان وذبحهم يملى دعدوش. دعدوش ياكل رز ولحم اليوم. صور يا بلال، هلك صور يا بلال. لحمة جثث. بلال تليفون براسه. السواق تبعنا السواق تبعنا راكب معاه بلال وباقي يغلط على ابو بصير. لا بقول ولك انا بلال، بقول هي ولا والله بغلط بالحب يعني. ما عم طلع الزلمه هو يغلط عليه. صور يا بلال. سهيل ترخمنيش سهيل بس سكور. مين سهيل؟ انا طاف المايك ما حكيتش ولا كلمة، وبعدين هلقيت دور، انت قلت لي بعد كفن. انا قاعد بستنى. بعت لك طلب كمان مرة بنفع العب صح؟ بتلعب بنفع يا فينو، بس يجي دورك تلعب عادي. هذا الامر يا فينو. يا ريت يا فينو بيحكوا عني من قوة aim، يحكوا عني هاكر، يا ريت. صيت هاكر ولا صيت noob. صح منتصر؟ سلك سلك. ايه؟ سلك سلك. وين انت بتروح؟ الناس ببعثوا لي بيقولوا لي الملك واقف لحالك، ايش اقول لهم؟ لا لا بعد بلعب ال room بدخل، طب انا بستنى عشان العب ال room بعدين اروح. بعدها بتحكموا وانت عليك سهران، ايش عليك؟ خلصت امتحانات؟ لا علي امتحان كمان يومين بس في ضمير دراسة. يوم خميس. ايش تدرس سهيل انت؟ توجيهي؟ توجيه مين يا راجل؟ انا ثاني جامعة بس. عجوز. لا جامعة انت؟ ايش تخصصك؟ multimedia. كويس. بكره بمسكك عند التكنولوجيا. كويس. ارحب ابراهيم ارحب. فلسطين. بكره على الورشة اياد. ايه؟ بكره على الورشة. على الورشة. اسمع تعلم لك بلاط بعد الجامعة، بعد الجامعة حلو الجامعة، الجامعة عشان ناخذ ليش؟ لما رحت تتزوج بتقول لها والله معها شهادة، امك بتقول لك معها العروسة والله معها شهادة. اما هي في بس على الفاضي هي نخلص جامعة. اثنين على الدفعة والله يا منتصر. معدل 85 في كريتيريا. ومعي شهادة تقدير ومعي شو اسمه؟ شهادة تفسير. لو بدي اكمل بكالوريوس، فهمت كيف؟ بكالوريوس. لما عشان تظبيط بنات. الجامعة؟ لا والله حتى لما كنا نكلم بنات ايامنا. انا بدي اقول لك كلمة. ما كانش ايامها هذا قبل 10 سنين الكلام هذا. اختيار ولا كان عمره 30؟ كم بنت زبط؟ كانش ايامنا بنات، كان مفترض بس كناش بنات، كنا معقدين زمان. زي سهيل بقعد جنب واحد بيقول لك تلعب ببجي. مين؟ لا حذفت اللي عنده والله، حذفت 70 بنت يا راجل، اتقي الله بكفي. ترى شو عامل في الحسابات تبون بنات يا سهيل؟ فتحت حسابهم انا لعبت عليه رومات، مثبت البنات كلهم واحنا مرميين تحت احنا الشباب. ولك اسمع. انت فت في الحساب بعد ما حذفت يمكن 70 80 وحده، اقسم بالله لو فت الجميل لانجلطت. رجعت رجعت. انت منيح انك فتت بعد ما حذفتهم. ولك ما سافرتش مصر، مين قال رايح مصر؟ كنت فرنسا يا زلمه. سافرت مصر. انت ابصرش كاتب على فيديو كأنك رايح على مصر ولا فيديو ولا فتحت اول يوم في مصر، فتحت live امبارح، كتبت اول يوم في مصر والشباب والبنات صدقوا. هي دي سافر. اذا بيطلع برا، اذا بيطلع برا لازم كبير على على صراط. روح مع العدوش. يا ريت ما ينفعش، لازم عن طريق الاردن تخش الضفه. تروح على الضفه لازم عن طريق الاردن. يعني؟ انا منتصر؟ كلهم من طرف منتصر. لا بدي اخش الضفه عن طريق الاردن، لا ما ينفعش عن طريق ايرس، الا اذا كنت مريض لا سمح الله او تصريح عمل، غير هيك. من طيارة خاصة لهم يجي ياخذوا. لا عادي الاردن قريب، الطيارة من مصر للاردن، من الاردن تخش على الضفة، ما تخش على ايرز لا ما ينفعش، ممنوع. عمري ما طلعت برا. علقوك علقوك مرة. ما خلصوش كفن و 2 1 2 وفوق 2 6 4. لمين؟ طلع ماخذ كفر، كفر بده يطلع كده اواعي، حيشلح البز البيضة هذا. طلع في حجي كفن وقف. يلا يا كفن. ولا في ناس بتستنى معلم. ايوه بس الولد انا بدي ظبطه. خلص اطلع نيترو، اطلع اطلع، خسر الوقت. عزيز الناس خد ريان اشتري له باكيت شيبس. وين حمد؟ انا هلقيت يا اياد بلا حمد، انت قلت لي. اها هلقيت. خليني ابعرك اصبر. ايش تبعر فيها وظل فيها؟ وين هذا؟ انا اجلت صبرك اللعب مع بالله. نسوان عشان نلعب ال room. شو؟ بقول لك اجلت اللعب مع نسواني، انت متخيل الاشي يعني؟ العب مع نعم قبل ما اجيك مع نغم يا زلمه. مش سيبك من ايش ابراهيم فيه؟ ايش في يا شباب بتتعرف على بعض في التعليقات؟ ايش في فتح تعارف لحق يا منتصر؟ بتعرفوا بعض البنات والشباب يا زلمه. هذا شاب مش بنت، ريال صاحبنا هذا. ولف لكم شيبس بسرعة. شباب ايش بتعرفوا شباب؟ هذول الوان هذول. شوفوا اتفاهم انا ايش وياهم. ابراهيم؟ انت من هذا النوع؟ يلا. Team match, let's go. اياد من هالجيش بدك تفتح clan بنات، انا القائد، غير هيك برضاش. ممنوع ال clan ولا يخش فيه شب ولا شب، كلهم بنات. انا بس انا القائد. مسك نعم يا ولد روح. نعم يا راجل، نعم بنت صغيرة يا رجل ولا لها علون. عيني قد ما قد بقول محمد يدخلها قائد. 17 سنة يا راجل، تيجي واحدة تمزعها كلمتين وبتروح. يضحك علي يقول هات اديني. موضوع البنات عندي تكلكش. عندك بنات مثل ما clan عندك؟ ليه؟ مليان بحر. نسبح انا في البنات. نعمل بطولات وقصص وفعاليات. هو انا عشان هيك بقول لك مسكني القائد. انا وياك، انا وياك القيادة، بنخلي يحيى قائدنا. هذيك المرة دخلت clan صاحبيتي ما فيش ولا ولد، بس بنات. واحد داخل clan صاحبيته بقول لي فيش ولا ولد، كلهم بنات. هاي تعمل ريان، ريان تعمل تفتح عشيرتين ان شاء الله، واحدة للشباب واحدة للبنات. كان ايش؟ انا قائد البنات. علي الضمان لا تستغرب. تعرف clan ال STT leader؟ SP ايش؟ STT leader. بقيت انا و59 بنت فيه. ايوه 40 كنا فيه. انا و59 بقول لك ايش 40، 60 في ال clan بكون. لا 40. 60 يا راجل. معقول؟ والله وحياة دينك انا و59 بنت كنت. ايش يا كفن مالك طلعت كفن؟ بقيت متجلي يا راجل في الجنة، بقيت قائد ال clan، بقيت صاحبيتي، بقيت كل نهار العب معها. بدنا واحدة ما راح عشان يا نلاقيها. وحش ليت تروح. والله في موجود. انت اياد هذا كفن كفن كيف فصل؟ بقول لك صاحبه فتح الحساب عارفه بقول لك. في عند ارملة والله وحش يا مطلقة. كفن وحش والله ما شاء الله، لعبك حلو. قديش أسطورة والله. المهر طلع؟ قديش دوري اياد المهر انت؟ كفن بتلعب سكريمات انت ولا كيف؟ ايش بتحكي يا كفن؟ قديش المهر؟ احنا؟ نجيب لك عندنا من نجيب لك 2000. عروض. نجيب لك عروض. نجيب لك عروض. مش فاهم عليك، مش فاهم. ما نجاوب. في ارملة حوالينا. قديش بتدفع لها مهر؟ أرملة ما هوش وراها، فهمت كيف؟ وراها كنز، وراها لا مليون عندك. دولار قاعدة. مليون دولار؟ وين هذا عندك؟ ما قلت لمحمد شوف لي عروسة شو اسمه؟ قال لي فيش بس راح عمرها قال لي عمرها 50 60 سنة. 50؟ ليش بدي افتح مستشفى مسنين انا؟ قال 50 سنة قال. بوظفها. انت بتخدمها سنة سنتين بتموت، بعد هيك بتقعد على الكنز. يعني انت هو فكر. اسمع، عنده فكر اولاد شيء؟ لورا. عنده اولاد شيء؟ لا ولا شيء. ولا خلف ولا شيء؟ اجل. بس بدي تتجوزها. هو اسمع، هي اذا تجوزت وحده وما خلفتش، فهمت كيف؟ حيكون لك الثمن ولاخواتها الباقي الفلوس، فهمت؟ خلص نجيب ورق ايش خيار. 50، نخترع بقول ورق. لك 50 60 سنة خلص بتحملش بعد هيك، ولك على 40 بوقف. عارف. انت طب بدك ايش تسعى وضع عندنا في للأطفال غزة كلها. هنا؟ عندنا في غزة؟ عندنا في غزة. ابعت لي دخلنا ال room للعنها. 90 إيش frame. فيه؟ 90 frame كفن 90 frame. ضحكت علي انت؟ ايش فايت room اشوف؟ اصبر اصبر عليك تعرف معنا نتحدث. مين مدخل room؟ انا سلبي. اذا ملاحظين، اذا ملاحظين على الرومات، ولا واحد من شباب اصحابي اللي بيلعبوا معي في ال squad بدخلوا ال room. من شفت ناس جديدة. دخلنا هال room هلقيت بعد هذا انا لا احرق الدنيا. انغلبت سهيل، فضحت. طب ما هو انغلبت هلقيت بفرجيك ايش بدي اساوي. شباب كم صار لايكات يا شباب؟ حبايب القلب. شيل scope تلعب. النت يسلك ابن 66 شبشب. هي بوكسات زي وين هذا بيلعب؟ كيف خش فيه هذا؟ والله اسمع هذا بيلعب بدون سماعات الشاب. يمكن علق اللي. والله ضرب نت ذاك يا حبيبي. ملقلق. يا أسطورة مرتدة هاد. نيترو قبل تقريبا 3 شهور قال لي هات اقوى لاعبين عندك يلعبوا ضدي. والله بحط لي راس معاه. واحدة عندها صديقة على الببجي تبعت لي قبل شوي بتقول لي مالك واقف لحالك، بقول لها ولا شيء هيك يعني زهقان. استنيات ولا لا اسمع، لا اسمع، بتقول لي انا مع حبيبي مشان هيك والله كان جيت العب معاه. كنت بدي اقول لها انا ابوك عرس، طب عندك حبيب انقلع ايش بتساوي؟ عودي سكتت. كل ما نسمع والله اسمع عمرك ما تزكى مرة. عشان هيك هي تتجوز عمرها 60 سنة، مش عشان المصاري وبس، عشان ما بدنا مصاري. إن كيدهن عظيم يا اخوي. اذا مش قصة، لا لا اسمع مش قصة، المرأة لازم تاخذ على فايدة، يا موظفة يا وراها بيت. على الفاضي النسوان بلا من الله، ايش ما تاخذها على الفاضي، عليها الضمان ما بتخلص منها. والله انت وشطارتك بتفهم عليك. إن بس تكون والله بضحك انا على بلدي يا اخوي. واحدة ام واحدة يا حرام، ولا اخ ولا اخت، تكون عندها. ما نتجوز واحدة تتعكس علي. ولا كل يوم يا روح جيب لي ورقة الضغط. السنة الجاية بس تتجوز اياد انت تضلك قاعد. ما احلاك تاكل بوكسات يا نيترو، احذفها بعديها. ايش؟ بقول لك السنة الجاية بتلاقيني متجوز ومخلف وانت قاعد. أنا؟ لا لا. شايف؟ ضروري اشوف لك الارملة هذه، في وراها مليون دولار، اشي مرتب. قول لك في واحد عمره 30 سنة على مقبل على جاد الزواج. للزواج. مقبل على جاد اه. جاد للزواج. لا مقبل للزواج، بدي يتجوز بس واحدة كثير. بس خلص قولها قولها بيشتغلش. Red team victory. ايه ال gaming الكبير المشهور بيشتغلش؟ لا لا لا. اياد gaming، انت متخيل الاسم لحاله بخوف. ايش يا نيترو؟ قال لك اياد، شفت هذا اللي كان معي؟ اه بقول اذا عشان اذا نيترو شارك انا بوكسات. هلقيت انا العب سبيد. طحطح. ايش؟ عشان سبيد سبيد لك سبيد سبيد انفعل سبيد سريع. لا لا ملقلق ملقلق وضعه كرب. لك ايش ملقلق؟ اقسم بالله مو قصة ملقلق، سريع سريع لدرجة يا زلمة، اقسم بالله دقق على مشيته. ايش يا بيت؟ ملقلق يا زلمة، انا شايف ملقلق. نفسه. اقسم بالله لو بدي اشقك بشقك، والله ما رضيت، والله ما رضيت اخرب. بس بربك مانك هكر. والله هكر وسبيد وكل شيء، طيران كل شيء، بس والله ما رضيت اخرب ال room. شايف يا اياد، بحكي لك انه سبيد بتحكي لي لا. فعل هكر. اه والله فخر. ولك شنو هو هكر؟ والله والله هكر. فخر. ما والله أخوي ما اياد انتوا هكرات ما تقدروا لي، اقسم بالله. والله ما رضيت اخرب عليه. اسمع، لا بس نترو لعيب، نترو لعيب، نترو. اسمع لو سهيل سهيل بطير في السماء وبصير اطخ عليه وهو في السماء. لكن فعل كل شيء الشب. نترو نترو وانا في السماء بصير اطخ عليه. بدي دخلك مع سهيل، بدي دخلك مع سهيل، اذا بتعز زياد بوكسات. يلا روح اطلع يا هكر. هكر مين سهيل؟ دقيقة، هذا هي معك في اللوبي. ابو الشر. يلا bye bye حبيبي يا غالي، كيف عليك؟ يا السلام عليكم. نيترو اذا فعل كل شيء الشب يا زلمة، بشوفه سريع. نيترو اذا بتعز زياد حاول بوكسات. حاول بوكسات. ابشر ابشر. يلا روح. لعيب الشب بيلعب. عرض سميحة. طيب ماشي، عرض سميحة لحط طاوة وامزع لك اياه طاوة. ماشي. اسمع، اذا شلخت طاوة بدي اخليه يحذف اللعبة. ولك شال الزلمة وهو هكر، ولك مفعل اللي عقباله. انا شايفه ملقلق، انا مش هكر ذاك، ملقلق شايفه انا. يا رب. يلا يا سهيل يلا انهينا عشان في شباب. عيني يا راجل، تو وصلتني الدعوة، ايش ساوي يعني؟ كل الحب اياد حبيبي يا غالي. لا يا زلمة فعل يا زلمة في المستودع، حرام عليك. انا بعتت حاضر يا عمر حسين، بس يجي دورك بضيفك تقلقش. شباب اللي بعتوا طلبات، انا ماشي على الطلبات على الدور، فهمتوا كيف؟ في ناس قبلتهم داخلين مستودع، داخلين ارنجل، بس يجي بدخله، فهمت كيف؟ يلا يلا نترو نترو طاوة او بوكسات. لا ببلعك ببلعك قد هالشب. قد بتكون قوي يا سهيل، في الاقوى منك. هيك هيك المستودع علمنا. ماشي علم. وين هو هالشق الثاني بالعاب؟ علم بس علم، ما هي علمنا قال وينه قال. انا في سكرين. ايش بلعب؟ ايش تحكي يا كفن؟ مش فاهم عليك حبيبي، تصبح على خير. يمكن نضيف على سكريمات، ضيفها لك. اذا في سكريمات اضيفك يعني؟ والله ان شاء الله ان شاء الله يوم الجاي ان شاء الله بس نظبط ال clan حنصير نلعب شغلات حلوه ان شاء الله. بدي اضيفك عندي في ال clan يا كفن، جهز لحالك اذا فيش عندك عشيره. يا ولد يا سهيل، والله بدك لك سهيل، ايش بالك تمشي عرج؟ خرب منك عشان يغيب. اخوي تقول لي بعديها بدي اضيفني. يا تشوف تغطية تيك توك كيف ال shotgun. ثواني ثواني، قول استنى. الو انا بعرف ابوك. ايش تحكي؟ مش فاهم عليك يا منتصر. لقطة ال shotgun هاي. استنى بدنا نشوف ايش بده. الو الو يا نيترو، وين اللقطة؟ الو على الخاص؟ انت نزلتها تيك توك ولا لا؟ انت؟ انت؟ انت انت ايه؟ دفعت كان منزل فيديو يوم طخ ورا cover. اها بنجي. لا ما كانش. يوم ما شاله هو كان على الشقة التاني. اخوان بدي انزل اخوان ثواني. إيه بنج بنج هيو كويس هالجيت، هو بيعلى وبيوطى بس هالجيت كويس. العب العب، لا تضيعش وقت، العب. قول له خلينا، قول له خلينا، قول له. انت بتقول له بنج. خلينا نخلي سهيل يقول له. كابتن ضيفني على ID يا كابتن، بتشارك بس ضيفني على ID. لك مش راضي ياخذ الخوذة ابن الكلب. صحيح، زبطنا قلت لك انت يا زلمة، بتلعب ببجي بس زبطنا. صحيح، قلت لك ثلاثة من ال squad من عندي، من يوم غلبهم مصطفى و لوفي لوفي يا زلمة مش اللعبة كلها. نهاد شو بحكي له اخر واحد لعب شفته. نهاد بيلعب يوم لعب. كويس، نهاد كويس لعبه. شو بحكي له؟ بحكي له بشرف امك خلينا نفوز ال room. بقول للشاب على حسب يوم وقف حكى لي هي كده. لا لا عقباله كابتن، لعيب. فخم كان يلعب ضده لا. مين؟ فخم. لا كابتن لعيب بيلعب. بحكي له فوزنا ال room. فوزت ال room. لا نهاد كويس، نهاد اكثر واحد جاب كيلات، 6 كيلات جاب نهاد. اما مصطفى ولوفي ولا لهم علاقة في المستودع. 300 فريمات بلعب بس ضفتك على الفيس. حاضر حاضر فينوم، شرفنا فيك يا غالي. لا. عملنا متابعة شباب اللي مش متابعين على الفيس، على ازرق عندكم الرابط في ال bio، ال link، link في ال bio، ضيفونا حبايب القلب وارجعوا على التيك توك شاهدونا عادي. فينوم اسد على قلبك. ابعتوا لنا اسد يا شباب عشان نوزع الشباب على الديسكورد. اقوى لاعب اريد، ولا ما تقول لي نيترو ولا مترو. يا راجل. وديت طلب حبي حبيبي يا كابتن، حبيبي يا غالي، والله شرفتونا شباب لا. الفيس. نعم. يلا جاب علي 5 كيلات. كابتن انت ضروري تحطنا على الفيس، انت اللي بدي اياك عندي على ال squad. فينوم زبط لك حالك يا فينوم. ظابط يا اخوي، ping 60 والله، ping 60 هيو يا اخوي، هي ping 60 يعني. الغلب وايان سكر ملف خلاص. ما هو ملقلق، ما هو مش عارف يشيله. ملقلق. لسه شوف اسمع، طلع من منظوري يا اياد، طلع من منظور انت. لسه هاكر احسن من ملقلق، اقسم بالله. هاي شال الهاكر بده يشيلك بس ملقلق. اسمع يمكن يطلع هيك يشرد، يشرد. جاهز حبي معك حبيبي يا كابتن. شوف شوف على راسي شوف والله. هلقيت هي زبط. اقوى لعيبه حيكون عندي في ال clan ان شاء الله. اياد اياد شوف من منظوره. هاي شايف منظوره، وضعك كرب. يلا يلا العب. يلا العب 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 العب. ياخذ عليك يلا يطلع. شوف من منظوره انت. هاي بتابع. علي؟ استنى هوا. طب ماشي خلاص. انت بتشوفش حالك يا سهيل ملقلق، اللي عقبالك بضرب الطلقه بدها بتجيش فيه، بتكون بترقص. انت معقول نسر يجيبش ولا kill عليك؟ معقول؟ مش مستحيل يا زلمه. طلع مش قادر يشيلك. اخوي بتعمل بطولات وستريمات ان شاء الله جاي الايام بظبط الكلات. اياد بدي العب معك كمان مره. قاعد بقول damage وهمي. حاضر حاضر يا كفن. يا اخوي لا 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 الله. يا اخوي اسمع وتضيف عشان تلعب. طب ماشي اطلع نعيد ال room. طب فيش عادي فيش. سهيل بحياة ربك خليك بعدين. بلعن ها انا الفايز، ايش تضل بعدين؟ صور صور استنى صور صور خلاص. مالك يا زلمه؟ ولك ملقلق يا اخوي. هي ال ping 60 والله، هي هي اخوك بقول لك، اخوك بقول لك النت راح. ما اقدر ادمجه اقسم بالله. طب ما هاي بدها راسك. ما عم اقدر ادمجه يا زلمه. بس هو عشان جايب عليه سكلات. عارف يا زلمه، عشان ذابحه. ايوه كيف بدي العب معه؟ هي الاخ بفهم. الهاكر الطويل يعني، الهاكر كنت اقدر ادمجه، ما اقدر ادمجه، بيفصل. يلا رست قبل ما ادخل واحد بدل. انا بكفر. لا هينا خلصت رست ودخلت اللعبه هيني. يلا بعد easy ترى يعني، مو انه يعني عارف المنوى بالشاب هذا يا نيترو، عارفه يعني. هاكر الله خسرته، بس هذا ما بعرف. طيب ماشي يلا ما بعرف كيف اسمع، ما عم يتدمج. اما بكلمنا على الديسكورد، هو هي على الديسكورد معي، بقول له معقول نيترو ما يجيبش ولا kill عليك؟ معقول؟ لسه هاكر ولا ملقلق؟ يعني اقسم بالله ب damage والله يا دينك لو العب ابي كويس مش نيترو، سيب نيترو لو فاهم فاهم يعني قبل ما اطلع. يلا يلا بدنا نعيد ال room. يلا وينه وينه هذا؟ يلا وينك يا سهيل؟ بيكي تحملنا شوية يا ريس. يلا هلا دانيال منور. يلا يا سهيل جينا. نوري. هي اشتغلت اللعبة، ايش اسوي لها يعني؟ انا اخبطها بوكس، ايش اسوي؟ انا بعرف. هي اشتغلت، يلا بعت لي. هو لعبه حلو كويس قوي الشاب، فهمت كيف؟ بس نتو مبوعر. يلا اطلع اطلع يا نترو، حاول جهة واحدة. هاي نترو نترو، حاول جهة واحدة، جهة واحدة، جهة واحدة. okay جهة واحدة ومستودع، بس اذا اياد اذا ما بيتدمج ويدمجي وهمي عنده ترى بطلع انا من ال room. خلاص ماشي ماشي يلا جاي واحد يا سهيل. وهنجر بس علم. ماشي. اسمع نيترو بده يطلع من المستودع، بقول اسمع المستودع بده ping حلو. يا منوب. لا كابتن، كابتن على الدور يا كابتن. سهيل بيلعب محاكي، محاكي من سوق الجمعة يا شباب. اياد محاكي، محاكي. شاري النت ابو الشيكل يا شباب، تعرفوه؟ ايش سوى دينك يعني زلمة خرا، ايش سوي؟ شباب شاري النت ابو الشيكل. 2 جيجا ببلاش. انتوا عارفين النت ابو الشيكل تبع شركة سكاي. سرقة من الجيران هذا. بجيبهم كابتن حبي. يلا يا كابتن، لا بتقدرش لنيترو، بتقدر ستوري شو كده. علي حبيبي، علي علي، علي هذا كان هكر امبارح. علي شو في اللعب يا علي؟ لا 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 لا، بعرض بعرض. الجيت قطعت الكهرباء. لا يا زلمه قطعت قطعت الكهرباء ال lag يا راجل. قطعت الكهرباء. والله والله كيف قطعت الكهرباء؟ هي تقطع في الليل؟ تقطعش الليل. علي ايش اسمك في اللعب يا علي؟ بدي العب وافق على الطلب مستواي 10. لا على مستواك 10؟ مستوى 10 هذا. احا. صارت 6-2. انا بعرف بسجل قديم انا. ينفعش. وينه؟ مكان ورا. ما يخوف بس. لمين؟ خلص. ايش؟ هذا من نوع الحبيب والله. خلص تمام. عمل لي هيك. شلوش، خليه بوش هو. والله بطوبزك، بطوبز رئيس كلانك كمان. نيتو نضيفه عندنا في الكلان نيتو لعيب عراقي. والله طلع يا رب. لا عراقي بيلعب، بيلعب جوال Shark Black 90 frame، 60 60 frame، 60 frame، 60 frame. والله هو اللي ملقلق مش انا. طلع عليه. لا لا طبيعي مالك، طلع كيف سلاسة عنده، سلاسة اللعبة. انت يا زلمة ملقلق ووضعك كرب وقاطع كرب. وينه؟ طبخ. راجع بعرض ابوك اطلع. ترى سهيل بيلحقش بيك، سهيل سهيل بيلحقش بيك. مش راضي يموت. ترى دمه يا وردي، دمه ترى دمه. انت الحق الحق، طلقه ولا طلقه بتشيله. هو مش راضي يموت. وين هو؟ بوكسات والله طير الخوذه، طارت الخوذه، الخوذه طارت. طب انا علق عندي. والله شالك بدون خوذه، والله انك لعيب يا نيتر، اقسم بالله الله انك لعيب. لا والله وقف عندي. ولك شالك بدون خوذه، معهوش خوذه هلقيت، هو بيلعب بدون خوذه. لاعب مستودع الشر. اخوي اطلع من دين الكبار. اخوي اطلع اطلع بعرض، بديش اقول خلص خذ. طلع فوق الحاوية. نعم. اسطورة اسطورة نيتر اسطورة. روح روح والقلب داعيلك يا داعي الروب بينه وبينه. ماشي بس خلينا نشهر الشباب يا كفن، تقلقش. والله وحش يا نيتر، روح. دي ترى كيف شاله head والله ده. دمجني ورا ال cover. لا مالك مبين، لا انا بتابعه مبين، راسك مبين. aim و حلو. اول كلاية خزيتنا، الله يخزيك فضحتنا. والله معلق عنده وقطعت الكهرب والوضع صعب. يا حبيبي بدي احطك قائد الكل تبع البنات، بس تلبس منديل. سهيل سهيل قول له قول له بنج. وين يا غالي؟ ايش في يا هكر؟ ايوه مين بيحكي مرحبا؟ الو. هاي هاي معنا واحد Discord، معنا واحد Discord. احكي له ping ك يعني بسرعة. ايش يا هكر؟ بحبك. هي عامل حاله صوت بنت. مين هذا اللي بيحكي؟ واحد هذا الهكر مفعل كان على التيك توك. دخل Discord معنا. الو الو مرحبا. بس انا بعرف. تحب سهيل؟ انا نغم. الو انا نغم. سهيل بتحبني؟ حبتك حية. 9-1. 10 1، اقسم بالله انك كفينيت والله. انا اياد. والله انك اسطوره. اسمع. بينجو عالي، بينجو عالي مش اكتر بس. الو يا حبيبي. الو حبتك حية، مين هذا؟ ضفنا واحد صحيح، وينه؟ هي ارس. احا وين راح ده؟ دخل رنجل. احذف اللعبة ولا احذفها؟ احذف اللعبة يا سهيل، ناقصينا مناوب احنا. ما كان بنك بس شفت بينجو عالي. هذا الشاب انغلب، تعرفوا ليش يا شباب؟ حاطط نت ابو الشيكل. ايش تعمري قدامك ناس كتير لسه تدخلني ضده. اسكت كفى البسيج دورك. شباب والله على الدور، ما حدش يغصبني يعني يقول لي دخلني ما تدخلنيش، كله على الدور. اللي بده يعيد ال room يحذفني يعاود يضيفني كمان مرة. اللي بيبعت 1000 نقطة على التيك توك بضيفه أول room. ابعت 1000 نقطة قبلهم كلهم. كابتن ابعت 1000 نقطة أضيفك قبلهم كلهم. Team match. Let's go. اللي بيبعت 1000 star على الفيس أول ناس. مضبوط مش مضبوط حبيبي والله. 1000 نقطة يا شباب، 1000 نقطة بضيفك أول واحد. يا وحش يا نيتو، يا وحش أسطورة يا نيتو، يراوغ. كبسوا كبسوا يا شباب، كبسوا مع بعض. انا كان بودي اعطيك اسد، بس شو بقول لي؟ لا يوجد لديك رصيد. ايه مو حلوة دي والله. كفن قادر عليه كفن، بس شعرها صح. يعني قلت لمحمد يفتح حساب والله لا بعرف. زي معتزل اداني اول ما سرق حسابي. معتزل اداني حسابه. لو اداني بعد نص ساعة بفتح حساب بروح. كنت تهبل كيف تدي لي حساب تقول لي العب عليه على ال live تروح تفتحه؟ قلت خلص ليش افتح؟ في كيس اسمنت والله حاطين في المستودع. ماشي يا كفن ماشي. كفن بدي احطك عندي في ال clan ان شاء الله، جهز لحالك. سهيل شرف. ايه؟ هلعب مع بنات. لا. سهيل. طب خذ سهيل، خذ منتصر معك يلعب مع البنات. والله يستحي والله. thank you thank you thank you على المشاركات واللايكات، thank you. شوشو هلا والله شوشو. team فل منور يا الله يسعد لي قلوبكم شباب. هلا والله شوشو منور، يسعد لي قلبك على اللايكات والمشاركات. فل على الإفلاس. ايه؟ فل على الإفلاس. فل على اساس مين يا زلمه؟ سرق ملايين، سرق ملايين الدنيا، والناس من كثر ما تحكي عنه راح لغى ال setup وقال تعال نزل اليوتيوب مش عارف ايش. راح عمل، رجع على دار اهله وعمل setup هيك مش كثير كثير. صار ساعد ناس كثير. بس هو ايه؟ ساعد ناس كثير. ما هو هات 10 مليون دولار. وين راح المال؟ ما عندي. بعض ايفونات. سجلنا يا غالي. هلا فخي منور يا الغالي، حبيبي يا غالي. حاضر فخم، حاضر. شكرا شكرا على الوردات يا غالي، الله يسعد قلبك. ولا يهمك يا غالي. ضيفنا على ال ID يا فخم، على ال ID الجديد. كل يوم ID جديد يا شباب احنا. روح يا هيدرو سخن وتعال، بس يجي دورك بقول لك قبل بوقت. منور منورين يا عم. فخم صار له اسم في التيك توك عندي على ال live، صار له اسم، الكل بيعرفه صار من كثر ما سيطر امبارح. شباب اذا دخلوا وقتي يبعت 1000 نقطة. صار لك 7 ايام مش داخل حسابك، فيش حد داخل فيه. انت ولا كيف بقولوا لي بتلعب عليه ارنجل قاعد هبلوني امبارح. ريان بقول لي بيلعبوا ارنجل على حسابك المسروق. قلت مستحيل، هي مراقبه انا حدش فاتحه. يفضع عرضي يا زلمه بتعرف. متأكد؟ والله انا بتعرف مزلوط، انا مش عارف كيف انسرق، مش عارف. حسبي الله. صار فاتحه متأكد. ايه؟ في فاتحه. كم من يوم مش مفتوح؟ 7 ايام. 7 ايام؟ لا له 7 ايام مسروق اصلا، ما حدش فاتحه يعني. كيف بقول لي ريان مفتوح؟ اتأكد من الايميل تبعك. اه يا اياد gaming يا زلمه اللي 5 6 صفر ID، نقلنا ال ID. ايوه 5 6 9 كم؟ والله نسيت ال ID اقسم بالله. 5 6 90 ولا 50؟ لا 5 6 5 4 5 4 9 9 9 9 8 0. ايوه هو 1 5 9 8. معروف حسابك level 71. هلا بيك يا زعيم، هلا والله. والله طارت الخوذة يا وردي عليك يا نيتو، وحش اسطورة، اسطورة الاساطير. انا حساب اخوي معتز كان عندي انسرق قبل فترة. بس شو معتز اخوك؟ هكر له حسابه كله.